هنتكلم النهاردة بشكل عام عن المذيبات في صابون الجليسرين. هنتكلم عن نوعيات مختلفة من صابون الجليسرين وطريقة الإذابة بتاعتها. لازم نفهم ان مفيش قاعدة لإذابة صابون الجليسرين. الإذابة بتختلف من وصفة لوصفة، يعني على حسب. لو أنا قدامي مثلا وصفة فيها زيوت بس، طريقة الإذابة بتبقى مختلفة. لو عندي وصفة فيها زيوت وأحماض دهنية، بتختلف على حسب نسبة الأحماض الدهنية وهكذا. فتعالوا الأول نتكلم مثلا عن صابون الجليسرين اللي معمول بزيوت فقط. معمول مثلا بزيوت لينة زي مثلا زيت الزيتون وزيت الخروع وزيت اللوز الحلو، وزيوت صلبة زي زيت النخيل وزيت جوز الهند. هتعامل معاه ازاي؟ هقولك دلوقتي. يعني مثلا لو انا عندي كيلو صابون، يعني 1000 جرام، انا بحسب ازاي المذيبات اللي انا هستخدمها. اولا انا بحسب كيلو الصابون ازاي. بحسب الصابون بتاعي زيت ومحلول صودا اللي هو الهيدروكسيد الصوديوم زائد الماء الإذابة. هو ده بيبقى نسبة الصابون اللي انا بقيس عليه المذيبات. يعني زي ما قلنا، لو انا عندي دلوقتي كيلو صابون بيتقسم مثلا 700 جرام زيوت و300 جرام محلول الصودا اللي هو ماء المقطر وهيدروكسيد الصوديوم. يبقى انا هتعامل معاه ازاي؟ هحتاج 60% مذيب كحولي 96. دي النسبة اللي انا محتاجاها للصابون اللي كله زيوت، تبقى 60% كحول 96. فبضرب 60 في 1000 جرام. هيطلع لي ان انا محتاجة 600 جرام كحول 96، واحتاج 30% نسبة بروبولين جلايكول. فهضرب 30 في 1000 اللي هو الكيلو اللي هو 1000 جرام. هيطلع لي ان انا محتاجة 300 جرام بروبولين جلايكول. الجليسرين بيبقى 10%، فهضرب 10 في 1000 اللي هو 1000 جرام يعني كيلو. هيطلع لي 100 جرام جليسرين. هيتفضل لنا ايه بقى لغاية دلوقتي؟ هيفضل لنا برضو المحلول السكري، برضو بيتحسب بنفس الطريقة. بيتحسب بالنسبة بتاعته قبل إضافة المذيبات، يعني برضو بيتحسب على نسبة الصودا محلول الصودا أقصد والزيوت. يعني برضو هنقيس على الكيلو اللي عندنا، والنسبة بتاعته بتبقى 10% سكر و10% ماء مقطر. ده المحلول السكري. وطبعا تقدري تستبدليه بسوربيتول. ف10% هيبقى بنفس الطريقة 10 هنضرب في 1000 هيطلع لنا 100 جرام سكر، و10 هنضرب في 1000 هيطلع لنا 100 جرام ماء مقطر. وممكن تستبدليهم ب200 جرام سوربيتول على طول لو تحبي. ودي اول طريقة في قياس المذيبات بالنسبة للصابون الجليسرين اللي القاعدة بتاعته بتبقى زيتية فقط. قبل ما ننتقل بقى للنوع التاني، هنيجي هنا لصابون الجليسرين اللي بيكون فيه التركيبة الزيتية من 60 ل70%، بتبقى زيوت صلبة وزيوت لينة، والأحماض الدهنية اللي هي حمض الشمع بيكون من 30 ل40%. فهنا هنحتاج المذيبات. الكحول 96 هيكون أقل شوية، هيكون 40%، والمونوبروبولين جلايكول هيكون 50%، ومعانا 10% جليسرين. طب ليه انا هنا زودت المونوبروبولين جلايكول وقللت الكحول؟ زودت المونوبروبولين جلايكول لان داخل في التركيبة دي احماض دهنية اللي هي حمض الشمع، واللي بيمتاز بصلابته العالية، فهو محتاج مذيب قوي ويستمر طول ما الصابون يكون بيطبخ، يعني ما يطرش. عشان كده زودنا المونوبروبولين جلايكول وقللنا الكحول.
طيب هنعمل المحلول السكري هيكون نسبته قد ايه؟ هيكون في التركيبة دي من 15 ل20% محلول سكر من وزن الصابون. زي ما قلنا قبل كده وزن الصابون دايما بيكون الزيوت زائد محلول هيدروكسيد الصوديوم اللي هو هيدروكسيد الصوديوم زائد الماء المقطر. يعني في جميع الاحوال انا بقيس بالطريقه دي. ولما باجي زي ما قلت لكم في الصابون اللي قبل كده زي بحسب بقى النسب. مثلا لو انا مثلا عايزه احسب مثلا نسبه 40% كحول، بكتب على الآلة الحاسبة على التليفون 40 وبدوس علامة في المية وبعد كده بضرب على 1000، فبيطلع لي لو انا يعني الصابون اللي عندي 1000 فبيطلع لي بالظبط نسبة المذيب بتطلع. هتطلع في الحالة دي هتطلع 400 جرام كحول، وهيطلع لي 500 جرام مونوبروبولين جلايكول، وهيطلع لي 100 جرام جليسرين، وهيطلع لي محلول السكر بقى لو انا عملته 15% سكر و15% ماء مقطر هيبقى 150 جرام ماء و150 جرام سكر. ولو 20% هيبقى 200 جرام سكر و200 جرام ماء، وهكذا. نيجي هنا بقى لتالت نوع صابون جليسرين، وده بيكون صابون جليسرين شديد الصلابة. التركيبة الزيتية اللي في الصابون ده بتكون من 30 ل40%، والأحماض الدهنية اللي هي حمض الشمع بيكون من 60 ل70%. التركيبة دي هنحصل منها على صابون فعلا شديد الصلابة. نسبة المذيبات هنا بتختلف، بتصل إلى 130% من وزن الصابون، وفي بعض الأحيان ممكن توصل ل150%. نسبة المذيب هنا بتكون 50% كحول 96 و70% بروبولين جلايكول و10% جليسرين. برضو محلول السكر هنا هيزيد، هيكون بنسبة 30% سكر و30% ماء مقطر، وطبعا زي ما قلنا من وزن الصابون قبل المذيبات. ولازم اكون مرنة جدا في التركيبة دي، لان في بعض الاحيان هحتاج ان انا ازود مذيب اكتر علشان عشان كمية حمض الشمع الشديدة دي ممكن ما يعني تبقى محتاجة مذيب اكتر طول ما انا شغالة فيه. يعني لو لقيت نفسي ان انا محتاجة ازود ما اقلقش اقول لا في الوصفة دي مثلا ما اقدرش ازود عن كده، لا لازم اكون مرنة جدا. يعني معلومات مهمة كمان لازم نعرفها قبل ما ننقي نوع الصابون اللي احنا هنعمله. لو انا عايزة الصابون يطلع بالشفافية دي يبقى انا لازم اختار زيوت فاتحة. يعني مثلا ابدل زيت الخروع بزيت الاوليك، ده بيدي نفس النتيجة بس بيبقى الشفافية قوية جدا. اختار زيت جوز هند ما يكونش مخلوط، ويبقى لونه ابيض ويكون بيتجمد في درجة حرارة الغرفة عشان تعرفوا ان هو مش مخلوط. وكمان نوعية هيدروكسيد الصوديوم مهمة جدا. انا دايما باكد ان انتوا تستخدموا هيدروكسيد الصوديوم بلي مش قشور. وفي نفس الوقت كمان تكوني متأكدة ان هي ما تكونش واخدة رطوبة. وحاجة تانية كمان التراي ايثانول امين اللي انا بزوده في الاخر عشان يعلي الشفافية. لو انت في بلدك ما فيش تراي ايثانول امين انت ممكن تستبدليه بتوين 80 او توين 20 هيديكي نفس نتيجة الشفافية. ولو انا بعد كده هلون الصابون ده وهحط اضافات يبقى انا هشيل التراي ايثانول امين، يبقى انا مش محتاجاه. دي حاجة برضو. ولو تسألوني انا بفضل انهي تركيبة، بفضل التركيبة اللي هي الوسطانية مش الاولانية اللي كلها زيوت، ولا الاخرانية اللي حمض الشمع بتاعها زيادة. ويا رب اكون فدتكم وقدرتوا تفهموا مني. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتسيبي لي كومنت، واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.